السلام عليكم لا فامي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غندويو فيه على لا ريزيرفاسيون د الهوستل. اول حاجه غادي نعاود لكم واحد القصه اللي طرات لي انا. عندي واحد السيد اللي كان بغى يستغني ديال بصح، جا عندي قال لي غادي ندير لك لا ريزيرفاسيون د الهوستل وديال الطياره، وغادي تكون ريزيرفاسيون كونفيرمي. غندير لك الريزيرفاسيون ديالهم بجوج ب 600 درهم. قال لي لك ريزيرفاسيون كونفيرمي، يكون هاني غادي توصلك 100% مقبوله. انا مع دابا كيستغلوا الواحد كيفاش انه اول السفيره ليه، يعني كيبغوا اي ثمن يقدر يقول لك تقدر تخلصو نتايا، ما كتقدرش تفكر. كنت غادي نعطي 600 درهم حتى لاخر لحظه. لي ريزيرفاسيون كيديروا باغ انترنيت، هو كيمشي هذاك السيد اولا داك السمسار اللي كيجي عندك كيدوي معاك كيقول لك عطيني فلوس، كيمشي لاجونس دو فواياج وكيعطيهم ليهم، كيديروا لك ريزيرفاسيون كونفيرمي وكيجي كيعطيها لك، وما فيه حتى شي استفاده. زعما ما فيه حتى شي استفاده لك نتايا، بالعكس غادي تضرر حيت غادي تخلص فيها واحد الثمن اللي طالع بزاف. نصيحه اللي نصحك غدير كلشي عندك في الدار، الا عندك الانترنت غدير كلشي. ودابا غادي نخليكم باش تشوفوا لا ريزيرفاسيون ديال الهوستل وكونفيرمي. جا كتدخل السيت booking.com، من بعد كتختار العمله ديالك. حنا عندنا الدرهم المغربي، وراها كتختار لاغيفي والديبار، يعني النهار اللي غتجي فيه والنهار اللي غادي تخرج منه. كتختار المدينه اللي انت غادي تمشي ليها. الا خدينا مثال ديال مدينه برشلونه، كنديروا ريشيرشي هاد الهوستل اللي طالع لكم هو هذا اللي كنت انا ريزيرفيت فيه في برشلونه. من بعد كنمشيو للبلاصه ديال الفلتر، كتفلتري باقل ثمن من 0 ل 544 درهم باش يطلعوا لك دوك الرخاصين بزاف. اهم جوج حوايج اللي خصك تركز عليهم هي لانيلاسيون غراتويت. حاجه الثانيه المهمه هي با دو بري بايمون، معنيتها باللي انك الا انوليتي لا ريزيرفاسيون ديالك ما كيقطعوش لك بروميي جور. كاينين دابا لي هوستل اللي كتريزيرفي فيهم الانيلاسيون كيقول لك غراتويت، مي فاش اول نهار كيتحسب لك انك راك بحال جيتي تما، دونك ضروري تكونشي هاد با دو بري بايمون. المهم هاد البلاصه فيه كاع الفلتر اللي يقدر ينفعك. ناخذ شي واحد باغازار وندخلوا نشوفوه، نديرو فيه لا ريزيرفاسيون. ضروري نشوفوا التقييم ديال الهوستل من طرف الناس اللي جاو ليه، وضروري نشوفوا كاع التصاور اللي في هذا الهوستل. كاع التصاور صراحه كيكون داكشي حقيقي 100%. حاجه اخرى اللي ننصحكم ديروها، تمشيو لي كومونتير وتفلتريو على الكومونتير اللي بغيتو، يعني تقلبوا تشوفوا الاراء ديال الناس شنو كيقولوا في هذا الهوستل. وهذه اللي مهمه بزاف هي انك تسيليكسيوني اللي بغيتي، دوش اي حاجه وكيطلعوا لك واش شنو البوزيتيف فيها وشنو النيجاتيف، وكتقرا الكومونتير على راحتك وتشوف شنو قال شنو البوزيتيف فيه وشنو النيجاتيف. وديما كيف قلت لكم في الاول، الهوستل ضروري لا كويزين مهمه بزاف. ودابا غادي ندوزو نوريكم العمليه ديال لا ريزيرفاسيون كيفاش كدار في الهوستل. قد ما كانوا الناس بزاف في الشومبر قد ما كيكون الثمن قليل. وردوا البال، كاينين وحدين اللي كيكون بحال هاد المثال ديال 643 درهم و 585، يعني الا كنتي انت ضامن راسك يعني غادي تجي لهذا 100%، اختار هذاك اللي ما فيش با بري بايمون و با انيلاسيون غراتويت. يعني الا كنتي هاد الهوستل انت واخدو وعارف راسك انك ما غاديش تمشي ليه، غادي تختار كاينه تكون في لانيلاسيون غراتويت و با بري بايمون. اما لو سور غادي ليه غادي تختار هذيك الفوقانيه ديال ان ما يكونوش فيها هاد الجوج، وراها كتكليكي على جو ريزيرف. طلعوا لك هاد الخانه كتعمر فيها لي دوني ديالك. هاد البلاصه خليها ديما جو نو سي با، وديما خصك ترد البال تشوف الهوستل معاش كيستقبل الناس، باش ماشي تمشي تما وتبقى بحال سر. فاش غادي تسالي الريزيرفاسيون غادي تطلع لك الورقه معاش خصك تدخل الهوستل. كتدخل نيميرو التليفون ديالك، كتكوشي بي سور بلاص. هنا هادي باش غير يديروا لا فيريفيكاسيون بلا كارت كيشي ديالك. الصراحه ما كيقطعوا والو من الكونت ديالي، انا جربتها في 3 اولا 4 اولا 5 لي هوستل وما قطعوا لي والو. وهادو الا كنتي سور انك غادي لداك الهوستل اللي اختاريتي انت كتقطع ديريكت. كاينه وحده باش انك تخلص دابا
بي مانتونون او لو بي اون لين، يعني حتى توصل تما عادش تخلص ليهم. هنا كتدخل لي دوني ديال لاكارت كيشي ديالك، وهنا هادو هما لي ريزيرفاسيون اللي كنت درت انا. هذاك اللوطيل الاولاني، الهوستل الاولاني لاس موزيس هوستل، هذوك درت فيه سيمانه ومن بعد انوليتو. هادو هو اللي دفعت الفيزا ديال البي ال اس. اما انا هذاك اللي مشيت ليه هو صافي ستاي مدريد دو نوي ب 418 درهم. انا صراحه تسنيت حتى خرجت لي الفيزا عادش انوليت هذاك الهوستل اللي كنت اختاريت في الاول، وفاش خرجت لي الفيزا ريزيرفيت هذاك الثاني صافي ستاي مدريد اورباني هوستل بي سي ان جو. هذا هو اللي خديت في برشلونه ب 431 درهم في 4 جوغ، فيها 3 نوي، يعني شي 144 درهم. هذاك اونجوي هوستل ريزيرفيتو في ليون، من بعد حيدتها في نهارها، غير خديت هذيك البي دي اف ديال ريزيرفاسيون وديتو معايا، حيت انا كنت غادي ناخذ الطياره من برشلونه لليون، وخفت يوقفوني في المطار د ليون يقولوا لي زعما عاد من غادي. صافي ستاي امستردام هذاك فيه دو نوي 577 درهم. هذا كان غالي بزاف حيت كان في السونتر فيل، وامستردام صراحه فيه هذاك الشيء غالي شويه بزاف. الهوستل كاين اللي فيهم كيكون ميكس وكاين اللي كيكون 100% فام. صراحه قليل فاش كتلقى شي واحد 100%. من ناحيه النقا انا كاع لي هوستل اللي مشيت ليهم، الهوستل ديال مدريد والهوستل ديال برشلونه والهوستل ديال امستردام، هادو كانوا نقايا بزاف وكانوا واعرين لدرجه انه شفتهم بعيني. اون فوا كيخرج شي واحد من الهوستل، اون فوا كيخرج كيجيو هذوك الناس ديال الميناج كيبدلوا فراش جديد كيحطوا. ومن ناحيه لا سيكوريتي هذه مهمه بزاف، يعني اي واحد كيبغي يسافر واحد البلاصه كيبغي يحس بها بالامان، يعني ماشي هو غادي ويحس بلي ان الباسبور ديالو ولا فلوسو اي وقت يقدروا تشفروا ليه. النصيحه اللي ننصحكم ديما دي معاك ديك القفل الصغيره ديه معاك. انا الهوستل ديال مدريد وديال برشلونه كانوا بجوج كانوا بلا كارت، كنتي كتدخل عندك البلاكار ديالك بلا كارت، كتحط لاكارت باش كيتحل لك البلاكار، دونك ما يمكنش شي واحد يقدر يحلو. الهوستل ديال امستردام كان البيبان كيتحلوا بلا كارت، ولكن كان عندك بلاكار ديالك خاص ضروري القفل كان كيكون هذا على برا، دونك ضروري القفل صغير يكون معاك او مهم تسيكوريزي راسك. وحاجه اخرى اللي كيقلبوا عليها الناس هي لامبيونس، يعني الجو اللي كيكون في الهوستل. هادي تحت الضمانه ديالي واعر بزاف بزاف بزاف، لدرجه انا فاش كنت تما قررت واش انني خصني نمشي نخرج نشوف دوك البلايص الزوينين في ديك المدينه، ولا خاصني نبقى في الهوستل ونعيش ديك الاجواء ودوك لي زاكتيفيتي اللي كيديروا دوك الناس. كيف كتشوفوا هذه هي القاعه ديال الافلام اللي كانوا دايرين لينا، كل نهار كيديروا فيلم في الليل، كاين نتفليكس تفرج فيه ما بغيتي، وكانوا كيتجمعوا لي جروب كاملين. حاجه اخرى غندوي عليها هي الماكله في الهوستل. النصيحه اللي ننصحكم ما تاكلوش فيه، ماشي كاع لي هوستل مهم، بليبار ديال الهوستل كتكون الماكله شويه غاليه. بحالاش يعني بحال اللي كيكون هما شي حاجه بيتزا ولا شي حاجه اللي صغيره اللي تكون بحال الثمن اللي قليل، وهما في الهوستل كتكون غاليه شويه. غير اللي زوين فيهم هو الفطور الا خديتي الفطور في الهوستل كيدير تقريبا شي 5 اورو، والفطور كيكون بحال البوفي كتاخذ فيه اللي بغيتي. حاجه اخرى ندوي عليها هي السيرفيس ديالهم، يعني دوك البنات ولا دوك الدراري اللي كيكونوا خدامين تما كيفاش كيتعاملوا مع اي حاجه خاصه كيعطيوها لك. ونصيحه اخرى ننصحكم الهوستل ديما تكون فيه لا كويزين مهمه. كيفاش تكون تبغي تريزيرفي الهوستل ريزيرفي فيه لا كويزين باش انك تولي تجيب معاك من حتى الطيب، وحتى في ديك لا كويزين كيكونوا كيطراو بزاف الاحداث وداك الشيء والارنبات، يعني كيكون التعارف هذاك الشيء بين الناس كيكون زوين بزاف. كيف كتشوفوا هذا الفطور ديالي على الصباح، طيبت اومليت وبغيت نوريكم لا كويزين كيفاش دايره. هذه في برشلونه كل شيء فيها موجود. قبل ما نسالوا الفيديو غادي نعاود لكم واحد القصه قصيره طرات لي في الهوستل. كنت في الشومبر اللي فيها انا تعرفت على واحد البنت شينويه وبولنديه وبنت برازيليه، وكنا واحد البلاصه كنلعبوا الكارطه انا وياهم، وخوكم كيبان بحال شي زماكري يدير الكاسكات وما معروفش تما. كان جا واحد الجروب ديال المصريين وكانوا جالسين كيعايروا فيه كيقولوا هاد الدري وهذا جالس مع هاد البنات وهادي وحنا جالسين بوحديتنا، وانا نصدمهم وانا ندور عنده وانا نقول له قلت له نعم يا راه حماك، ويقول لي قال لي تصدم وبقى يشوف يقول لي الاخ جزائري، وقلت له الاخ مصري وين؟ قلت له مصر الجيزه، وانا الجيزه ما عرفتش حتى فين جات،
قال لي لا حنا كنضحكوا عليك. قلت له واش كنت عارف فيا انا اش درت لك؟ قال لي وانت معاك فتيات وهادي وحنا معنا والو. شوف حتى الدريات راه اجي معاهم راهم باغيين يتعرفوا على الناس، ما تحشم ولا اجي. قال لي نجي مرحبا. قلت له اجي مرحبا. وخلقنا واحد الكليكه مع ديالنا كاملين مع المصريين ومع دوك البنات ولينا كنخرجوا كامل. الخوت وصلنا لنهايه الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ابوني وجيم وكومونتير. لي كومونتير بزاف باش يطلع الفيديو الناس كاملين.